المعيشي، خليه هو يشرح لك وانت اشرح له، هكا غادي تقدروا. اما باش توصل لسيدك المغربي ولا لك المغربية، راك كتفكر عبثا وفقط، راك واهي يا السي محمد، راك واهي، راك غا كتخرمز وغير كتلبز وغير كتليط، ها غير كتليط. انا راني هاد الحيوانات كانوا في الجزائر ككلاوهم ككلاوهم ككلاوهم، حمار مسكين كلاوه ويلي، خرج هادشي هذا يا حمار ما سلمشي في الجزائر، الجراد كليتو يا وترحم انت كلب وترحم قطة. لي باليمين والقطوط كلاوهم. ونجبد لكم دابا الارشيف ديال 2023 خارج لهم ال maire البلدية ديال وهران كيقول لهم اذا اخذتم لحم الارانب فتاكدوا من الراس والذيل اللي يكون قطاط، ودايرين المرسوم وكذا، وتاكدوا من الذيل والقطاط، وتا واحد وما غا القطوط تركوهم مساكن. القط ما بقاش يدور في الجزائر. كان انت راك تنعس تبقى تسمع القط كيدير فاطمة وهي تقول له مصطفى، في الجزائر كلاو مصطفى وكلاو فاطمة القطوط، خلاو خويتهم على عروشها، ما بقاش والو، ما بقاش والو. واجي هنايا تابع له، بقى له غير القبايل. انا بقاو لي انا غير القبايل دابا، المغرب بقى له غير القبايل يجي يدعمهم. المغرب مسالي، والمغرب فلوسه عطاها للحيوانات ومبغاش يعطيها للجزائريين. اصاحبي هادي راه خصك تعيق بيها، وراه ما بغاش يعطيها للجزائريين. انت جلس تما، جلس تما في الزريبه مع عمي تبون، الله يعيش الله يطيش، الله يعيش الله يطيش. اما جايبين هما الاعلام وكيعد بالهم راه زعما راه نسمعوا وداك الشيء، راه ما بقاش ياكلكم حتى الماء. يا وكذب على بوصبع زرق. وما كنتي مغربي، كنتي يا تبون، كنت انا جزائري. هذا الشعب تحكم، هذا الشعب المغربي نهار واحد يطيحك بلا ما نديرو ثورة، نطيحوك هي بالفقصه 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 بالفقصه. فين عمي تبون قطار تام الراس؟ ها سؤال ما محقيش نسول، انا غير كنسول. فين قطار تام الراس نسولك؟ فين هي عمي تبون الاموال المنهوبه؟ فين هي المحطة ديال 1,4 مليار متر مكعب لتحليه مياه البحر؟ فين هي العاصمة الجديدة عمي تبون؟ فين هي 13,000 مشروع و712 اللي هي بس شوف هي 600,000 دينار اللي تكلم عليها خرجات من صندوق الدولة، مشات لجيوب الكبرات، ولكن 13,000 مشروع و712 ما كاينش. الله يجيب، الله يجيب، يوفر له. قال له 12 300 350 الف منصب شغل، فين هي؟ فين هي 17,000 مشروع؟ تولي تخرج لي نتايا اليوم قال لك دايرين اجتماع الوزراء طز 20,000 مشروع. يا وجبد لنا بعدا 13,000 وجبد لنا 17,000 وعاد سير لنا ل 20,000 وحدك تما نقول له يا تبون انت راه 24 28 تسالي اكتوبر، وانت مش من اكتوبر غا ابريل، وانت ها الموضوع ديالك غادي لي 29، بغيت تولي لي بحال بوتفليقه تحكمني في الكرسي. الصلاحية الدستورية ما تسمح لكش عمي تبون. وتلقى المغاربة كيسولوا وين الثروة، فين الفلوس ديال الغاز والبترول، فين الجزائر هي الاولى، فين ال pneus، فين نصبحوا تبون 700 مليون سؤال، لانه مسكين من نهار طلع خلق غير الازمات. الجزائر كانت عندها اسئلة عليه اسئلة وهربتوا بالمافيا. دابا المشكلة دابا زادوا الاسئلة كثروا، المواطن الجزائري مسكين ما بقاش يلقى pneu وجاي تابعني انايا كيقول لك المروك. تحشم والله تتحشم على عراضك الجزائري، بلادك اللي كيبقاو يكذبوا عليك والغاز والبترول دايرين. بغات تنظم تظاهرة رياضية الشان صاحبي، يا والشان الشان تمشي تنافس نتايا الصومال وتنافس نتايا موزمبيق وتنافس نتايا حزيقه ديال افريقيا، دير الشان وقال لكم انجاز انه الشان، وجايب لي داك الفنك خضر تما كاين حافلات مصفحة بحال هذوك عندنا كيهزوا فيهم غير المحابسيه داك الحافلات، ها غير المحابسيه، حيت المحابسي هو اللي ما خصوش يشوف الطريق فين غادي. ودايرين لكم الشان القوة الضاربه، وتجي تهضر مع مغربي كينظم كاس العالم، دايرين ال niveau مستوى قد ال niveau ديالكم، تظاهرة رياضية قد ال niveau ديالكم، مستوى الشان، المستوى العدس واللوبيا والحمص والفاصوليا. ها اني تنظيم تظاهرة رياضية قد ال niveau ديالو، ال niveau ديال الجزائرية داك تنظيم الشان مساكن. انظم الشان صديقي تظاهرة ديال الصغيورين. وفاش جات تبون سمع المغرب كينظم كاس العالم قال لهم نظمهم كاس المدرسة، هذاك الالعاب المدرسية، يعني نظم كاس الالعاب الاولمبية المدرسية ولا ما عرفت شنو سماهم. بجاية وهران ويجيبوا ينهب لهم الثروة الدولة. يا وداروا العاب البحر الابيض المتوسط، قسما بالله الخوت، وسيروا قلبوا عليها في 2023 قبل ما تنظم في فرنسا. ايطاليا الخيول ديالها ما بغاتش تشارك بهم، فرنسا الخيول ديالها ما شاركتش بهم، اسبانيا الخيول ديالها ما شاركتش بهم. العود الايطالي جاريينو بالملاير ديال الدولارات، يجي لتما دايرين له حفره يطيح فيها يتهرس ويتقرد، وشا يربحوا من عندك انت يعني. جا الرئيس ايطاليا عاد بالو تبون ما عندوش العودان، عطاه حمار على اساس انه عاود الشو ولا باش عاد بالو ما جابوش العودان حيت خايفين عليهم لا يتهرسوا لهم في ذاك التيرانات. الجزائر ما يسبقش فيهم غير الجزائري هو اللي يسبق فيهم. هاد بالو تبون ما عندوش العودان، مشى يجيب له حمار وداير له بردعه وقال له يهديك هذا العود الاصيل عربي. هذاك ما عربي ما فرنسي ما ايطالي، هذاك عود، هذاك حمار جزائري تبوني عاطيه له، راه الاخر غا كيشوف. ها قال له انه حصان عربي اصيل. والله ينعلم ما يحشم، كان هذاك حصان عربي شوهتي بالحصان العربي. ها شيبلو وماشي بغى الحمار العودات. هذاك كتولدو العودة، كتكون مكسب، كتكون مسلاه من الحمار، كتولدو كبير واعد بالو عود هذاك عربي اصيل. قال له انه وهذاك الحمار ما عرف فين كازب، ما كخرج فيه بوصبع كلاب ما يلقى ما يعطيه، ما بقاش. هذاك هو اخر حمار كان يركض، قال لك ديه. خرجنا اليوم بالخرطي يا الجزائري في صاحبي من القلبه. افيقوا بالقلبه يا الجزائري، الله يرضي عليكم. المغاربة راهم مطوبين عليكم وشوهوكم في العالم، وشوهتكم ما بقاش ولا العالم يعرفها، راه ما بقاش وجهكم فين ديروها الجزائريين. وفيقوا وعاو، راه هاد المغاربة راهم مطلعين عليكم. انت يا نظامك خدام تما بالخريط صباحا مساء وراك متبع انت المغرب. المغرب راه كبير اصاحبي، المغرب راه كبير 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 على الجزائر بزاف، فهمتي؟ والمغاربة كبار على الجزائر. ترى البارح 60 سنة صاحبي، انت شنو غدير في هاد الارض؟ شنو غدير في هاد العالم 60 سنة؟ وراه في راسك راه هاد الناس اللي في التيك توك كيطلعوا كيهضروا على المغرب راه كبر من بلادك، كبر كبر اصاحبي. راه المغرب راه هذا ما تبقاش تهضر، غير اسكت. بقاو يجيو يقولوا لكم ها راه الجزائر ما الجزائر، غير جلس اولدي ورصي نظامك. دايرة لك فرنسا تما كاين غير الهبة، فرنسا عمر لا دير لك نظام باش تعرفوها. فرنسا عمرها دير لك شي رئيس اللي هو رئيس يكون قوي، يكون مؤهل باش يحكم الشعب. عرفتي علاش؟ حيت لا دارت رئيس مؤهل عنده المؤهلات باش يحكم الشعب، اذا هذا رئيس عاقل. اول حاجة غادي يدير، غادي يطالب بتحرير الشعب، وغادي يتخلص من اتفاقية ايفيان، وغيطالب بالاستقلال ديال الجزائر، غادي يحرركم من ذاك الاتفاق، يعني غيحارب فرنسا لانه مؤهل وعنده القدرات، فهمت؟ عنده القدرات. ما يمكنش دير شي واحد عنده القدرات، خاصها دير لكم اما مختل، اما معاق جسديا بحال بوتفليقه، ولا معاق ذهنيا بحال تبون، ولا معاق فكريا بحال ذاك الهواري بومدين وذاك التخرميزيه. تجيب لك فيما كان شي مسطي مصرفق ضربوا الله سميتو كيحشم منها تجي ديروا لك. اما تجيب لك رئيس وتحكم لك رئيس، تما تحط لك رئيس يكون عنده المقومات وعنده المؤهلات، راه غادي يخرج على فرنسا.